السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس الحمد لله. اليوم جيت باش نصنع معكم صلصه تاع فرماج اللي ديروها ترافقوها مع البيتزا، في البوراك، في les quiches، في كاع الاطباق اللي يجوا فيهم الفرماج. ها هي زاكية وبنينه، ما تحسوش لا بالزيت لا كيسموه لا بالحليب. ها هي عندي كاس الا ربع، ها هو كاس الا ربع، ها هو كاس الا ربع. راكم تشوفوا الزيت، كاس الا ربع زيت، ها هو نديرو هنا. وعندي نص كاس نتاع حليب، سمعوني خواتاتي مليح، ها هو نص كاس نتاع حليب، ها هو نصف كاس تاع حليب نضيفوه له. وغادي نميكسي ها خواتاتي. شوفوا مع الكرا يتقال، مع الكرا يتقال، ها هو الحليب راه يتقال مع الزيت. غادي نضيفو له مغرف تاع خل خواتاتي. ها خواتاتي غادي نضيف معاه مغرف، المغرف هذه ماشي حاجة نتاع كيما نقولوا حاجة نتاع ثقيلة ولا، هذا liquide liquide، يعني ما غاديش تجيك مغرف مقبنه، غادي تجيك مسطحة. ها هي، ها هي مغرف تاع خل. ها هي خواتاتي مغرف تاع خل. نديرو معاه ما تكثروش الملح بزاف، خاطر déjà غادي نزيد معاه الفرماج، ومن بعد كي تذوقوا نتوما تقروا. ها هي مغرف تاع اكل، غادي ندير معاها على راس المغرف فرماج ملح، استغفر الله يا ربي. وغادي نضيف الجبن دروك. خليني نميكسي الخل والملح. هنا غادي نضيف الفرماج هذا، عندي تاع القوابس ولا مغرف نتاع عامرة مقبنه نتاع الفرماج تاع البيدو هذا كله، ولا الفرماج تاع المثلثات ديروا منه 4. ها هي خواتاتي، وتعطيكم le goût نيشان تاع الفرماج، ما تحسوش بال قلت لك لا بالزيت لا بالحليب. ها هو واش النوعية تاع الفرماج ديما تكون زينة، ما ديرش. ميكسو خواتاتي مليح الفرماج باش يتميكس. خواتاتي ها هو خواتاتي الفرماج جاهز معنا، ها هو القوام تاعه، شوفيه شحال ثقيل والبنه ما نحكي لكمش. شنو واش درت فيه؟ درت فيه كاس الا ربع نتاع زيت ونص كاس حليب وحبه قابصه هذيك وحده نتاع فرماج، غير وحده تريكيبيروها تاع المثلثات ولا الاخر. ودرت مغرف تاع خل وعلى راس مغرف ملح. ها هو خواتاتي الفرماج واللذه ما نحكيلكمش، ذوقوه تشوفوا. ها هو نجمو حتى ديروه قلت لك للبوراك، ديروه للحشوات الاخرين، الشباب وبنه روعه. هذا هو. ما تنساوش خواتاتي الاشتراك في القناة وهذا والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وال j'aime خواتاتي. ومرحبا بخواتاتي كاملين باللي راهم معايا، باللي غادي يدخلوني ودخلوني جداد، مرحبا بهم. ها هو.